مجموعة الهاكر الجبروت تنشر خبرا مرة أخرى مثير للجدل، كتقول فيه بأنه الحموشي كيدير واحد الدواء في الماكلة ديال ولي العهد الحسن باش يولي خونتا حاشاكم. خوتي المغاربة، السلام عليكم، أزول في اللون وتحية طيبة، مرحبا بكم في حلقة جديدة. كنتمنى ان شاء الله انكم تفاعلوا مع الفيديو وتبارطاجيو الحلقة مع اصحابكم والعائلات ديالكم وتابوناو في la chaîne باش ان شاء الله تدعمونا باش نستمروا في هذا المحتوى الهادف. مجموعة الهكر الجبروت اللي حتى واحد ما كيعرف شكون كيمول هذه المجموعة، شي وحدين كيقولوا اسرائيل، شي كيقول الجزائر، شي كيقول الخونة ديال الوطن، شي كيقول المخابرات، كل واحد كل اش كيقول. يعني الى حد الان حتى واحد ما عرفش شكون بصح كيمول هذه المجموعة وشكون وراء هذه المجموعة، لانه في الحقيقة خوتي المغاربة فهناك جهات معينة موراء هذا الجبروت، يعني فهناك فعلا من يمول هذه المجموعة، وهذا الشيء راه ماشي عشوائي وماشي صدفة. جبروت نشرت مؤخرا واحد الخبر ولا واحد المقال كتقول فيه بانه شي ناس من DST من المخابرات المغربية معاهم واحد الطباخ في القصر الملكي، واحد الطباخ الفرنسي سميتو رونو، كيديروا واحد الدواء، الاسم ديال هاد الدواء هو اسمحوا لي سبيرون لونكاتون. هاد الدواء هذا الدور ديالو انه كيقلب لك الهرمونات، يعني الا كنتي راجل غتولي خونتا. هاد الدواء هذا كيديروه في الماكلة ديال ولي العهد الحسن باش يولي خونتا حاشاكم. ولكن اخوتي المغاربة الى حد الساعة جبروت لم تقدم اي دلائل على هادشي اللي كتقول، يعني هادشي اللي كتقول غير هضره، ما كيقدمتش حتى دلائل باللي بصح هادشي اللي كتقول راه vraiment كاين. ولكن الملاحظة اخوتي المغاربة انه في نفس الوقت الصحيفة الشهيرة Le Monde الفرنسية كتخرج لنا بواحد التقرير مثير للجدل، العنوان ديالو هو نهاية الملكية في المغرب او نهاية محمد السادس. ولكن علاش غتنوض واحد الصحيفة فرنسية شهيرة بحال Le Monde وغدير هاد التقرير هذا في هاد الوقت بالضبط؟ يعني الاخوان هادشي راه ماشي صدفة وهادشي ماشي عشوائي، وحنا كنعرفوا ان العلاقات الفرنسية والمغربيه حاليا مزيانه. يعني الاخوان فهناك جهة معينة، نعم هناك جهة معينة كتخسر فلوس صحيحه على الاعلام على الهاكرز باش يديروا الهجوم والتشهير ويخسروا الصورة ديال الملكية من أجل إسقاط الملكية في المغرب. هذا هو الواقع الإخوان، هناك جهة معينة كتخسر فلوس صحيحة باش يقوموا بإسقاط الملكية في المغرب. شي وحدين كيقولوا اسرائيل، شي كيقول الجزائر، شي كيقول خونة الوطن، كل واحد شنو كيقول. يعني لحد الان ما عرفنا شكون هذا العدو هذا. هذا ما كان اخوتي، تحياتي.